السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم النهارده بفيديو جديد، وان شاء الله باذن الله واثقة ان الفيديو هيعجبكم. ما تنسيش بقى لو انت مشتركة في قناتي تدوسي على اللايك، ولو انت اول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وزي ما انتم شايفين كده هنعمل مع بعض النهارده مكرونة بالصوص الابيض وبقطع الدجاج. طريقة سهلة جدا وبسيطة ووجبة جميلة جدا كلنا بنعشقها. أنا عن نفسي بحبها جدا، بحب أعملها في البيت بس أخفها عن المكرونة البشاميل. طريقة سهلة جدا ومش مكلفة وبسيطة معاكي. تابعي معايا بقى الفيديو للآخر ويلا بينا نسمي بسم الله عشان أقول لكم هنعمل ايه. زي ما انتوا شايفين كده معايا نص كيلو من البانيه مقطعته مكعبات صغيرة. تمام. وطبعا المكرونه حسب ما انتي عددكم بقى، حسب ما انتي ما بتعملي قد ايه، انا هعمل كيس ونص. تمام. يبقى معايا نص كيلو من اللبن، كيس خلطه البشاميل، نص كيلو من البانيه متقطع مكعبات صغيره. هعمل كيس ونص مكرونه. تمام. يلا بينا بقى نبتدي نعمل الوصفه بتاعتنا. حطيت على النار حله فيها ميه عشان تغلي عشان اسلق المكرونه بتاعتي، وحطيت في الحله معلقه من الملح وشويه من الزيت. معايا طبعا البانيه بتاعي هنبتدي بقى ان احنا نبهره. حط شويه من الفلفل الاسود. حطي بقى البهارات بتاعتك اللي انت بتحبي تحطيها على البانيه او على الاكل. انا هحط فلفل اسود وهحط شويه بهارات، وهحط شويه من البابريكا حلوين. تمام. اهوت شويه من البابريكا زي ما انتوا شايفين كده، وشويه من التوم البودر، وشويه من التوم البودر، وشويه كمون. شويه كمون. الوصفه بتاعتي ديت يا حبايبي انا مش هدخل فيها ملح نهائي، انت هتشوفي الفيديو، انا مش هحط ملح خالص خالص خالص. تمام. هحط بقى على على البانيه بردك مكعب من المرقه، شويه من الكمون اهمت. وحطيت شويه حطي بقى الايه التوابل بتاعتك الخاصه اللي انت بتحبي تستخدميها. واحط مكعب من المرقه عشان خاطر بيدي معايا طعم حلو جدا مع البانيه بتاعنا. وبعد ما يتشوح وكده هبتدي بقى اقلب البانيه بتاعي كده، اخلي التوابل بتاعتنا تخش جواه عشان نبتدي نديله صدمة ويبقى شرب من التتبيلة. خلاص كده البانيه بتاعتي شربته التتبيلة واتأكدت تمام ان هو كله بقى موحد في التتبيلة. طبعا حطيت الطاسة بتاعتي التيفال على النار، سواء طاستك ايه هي هتحطي فيها شوية من الزيت. عايزين الطاسة بتاعتنا تسخن كويس جدا عشان خاطر ندي للبانيه صدمة وما يفقدش السوائل بتاعته ويبقى معانا جوسي كده زي ما هوريكي في الفيديو، ويبقى معاكي كويس جدا. تمام. كده البانيه بتاعي هو جبته، وتاكدي ان الطاسه بتاعتك سخنه كده حلوه قوي. وابتدي بقى ادي للبانيه بتاعك صدمه عشان خاطر تبتدي بقى ان انت تشوحيه. تمام. بصوا حبايبي لو انتوا حابين تضيفوا للبانيه بصل او فلفل الوان او فلفل حار او اي حاجه ضيفي براحتك، بس انا عندي ما بنحبش البصل في في الاكله ديت، وما بنحبش الحاجات ديت، يعني بنحب ان احنا نشوح البانيه كده بس. تمام. حابه تحطي بصلايه، تحطي فلفل، تحطي اللي انت تحطيه براحتك. انا ما بحطش اي حاجه، وهتشوفي في الاخر المكرونه عامله معايا ازاي. هنبتدي بقى ان احنا نشوح للبانيه كده لحد ما يغير لونه، ونهدي عليه النار شويه. احط كده قرن فلفل رميته كده في قلبيها بردك ناخد النكهه بتاعته والطعم بتاعه زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي بقى ان انا اقلب البانيه بتاعي كده عشان ياخد من الطعم، يتشوح كله ويبقى لون واحد. تمام. قلبي كده وسيبيه بقى على نار هاديه خالص عشان خاطر ايه يستوي معاكي كويس. نروح بقى الحله بتاعتنا خلاص سخنت، سخنت، معلش حبيبه اتلخبطت، سخنت كويس جدا، الميه بتاعتنا طبعا غليت. هنضيف كيس ونص من المكرونه، هنبتدي بقى ان احنا نسلقهم سلقه حلوه كده وهوريكم هنعمل ايه. وزي ما انتوا شايفين كده اول ما البانيه بقى نسيبه كده على نار هاديه، بصوا كده خلاص البانيه بتاعي انا اتاكدت ان هو خلاص كده استوى. بصوا بقى الجوس بتاعه اللي هي التوابل طبعا ادتني كرمله كده وادتني شكل جميل جدا. انا بقى عايزه البانيه بتاعي كده خلاص، هطفي على البانيه واروح بقى اشوف المكرونه اتسلقت ولا لا عشان نكمل بقى الوصفه بتاعتنا. بصوا حبايبي خلاص كده المكرونه بتاعتنا تمام. هنبتدي بقى ايه ان احنا ناخد كوبايه من سليق المكرونه عشان خاطر هنزود بيها البشاميل بتاعنا. كوبايه واحده بس من سليق المكرونه حطيها بره بقى عشان خاطر ايه هنعمل بيها البشاميل بتاعنا. اشطفي بقى المكرونه بتاعتك كده كويس، طلعي منها البخار واشطفيها كويس من النشويات يعني اللي فيها وكده، اشطفيها كويس. وهنروح بقى على الحله بتاعتنا هي بردك اللي سلقنا فيها المكرونه. هنحط فيها ايه بقى؟ هنحط فيها نص كيلو من اللبن. تمام. نص كيلو من اللبن البلدي، اي لبن انت بتستخدميه بلدي بقى، بتستخدمي بخيره اللي انت عايزاه. تمام.
هنحط نص كيلو من اللبن بتاعنا، كل ده على البارد لان احنا جايبين كيس خلطة البشاميل. هتعملي بقى البشاميل بتاعك بالدقيق، خلاص يبقى هتشوحي الاول الدقيق وبعد كده ايه تحطي عليه اللبن بتاعك. تمام. هحط بقى ايه 4 معالق كده من البشاميل بتاعي، من خلطة البشاميل 4 معالق بس، ما تحطيش الكيس كله عشان خاطر ما يبقاش معاكي تقيل كده ويجعلص منك. تمام. انتوا شايفيني لحد دلوقتي ما دخلتش ملح ليه بقى؟ عشان انا بحط ماجي، وطبعا خلطة البشاميل داخلها بردك ملح، والبانيه بتاعي مش هينفع احط فيه ملح كتير لان انا حطيت مكعبين ماجي في قلب البشاميل بتاعي، وخلطة البشاميل اللي فيها ملح، فعشان الموضوع منك ما يبقاش حادق جدا ويبقى متعرفيش تاكليه. حطينا مكعبين من الماجي، هنحط شوية من الفلفل الاسود. تمام. البشاميل ما بيحبش غير الفلفل الاسود بس يا حبايب قلبي، يعني ما تحطيش اي توابل تانية. حطيت شوية من الفلفل الاسود شوية صغننين قوي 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 من الثوم البودر. تمام. زي ما انتم شايفين كده، وسنه من الكمون. انا بحط على طول فلفل اسود، بس انا حبيت النهارده ان انا ايه احط اختلف يعني. تمام. بالمضرب بتاعك كده بقى على البارد دوبي بالمضرب بتاعك كده بقى على البارد دوبي المكونات بتاعتك، عشان خاطر بقى نرفعها على نار هاديه ويبتدي ان هو ايه يتقل معانا وكده. زي ما انتم شايفين كده، قلبت على البارد. هرفع بقى المكونات بتاعتي على نار هاديه. لسه ما حطيناش كوبايه الميه اللي خدناها من سليق المكرونه، لسه هنحطها. والبانيه بتاعي معايا والمكرونه بتاعتي مسلوقه، حاجتي جنبي، يعني البانيه بتاعي اللي انا عملته والمكرونه بتاعتي اللي انا سلقتها جنبي. حاطين بقى البشاميل بتاعنا على نار هاديه عشان خاطر عايزين نوصل للقوام اللي انا هوريه لكم. جربي الطريقه ديت جميله جدا يا حبايب قلبي. انا بعشق المكرونه من الصوص ابيض والدجاج دي. وتقدري برضك تعمليها بالجمبري، تبدلي البانيه بالجمبري. خلاص اتأكدنا ان اللبن بتاعنا بقى دافي، نحط بقى ايه كوباية المية اللي خدناها من المكرونة. اوعي تحطي كوباية المية اللي انت خدتيها من المكرونة اللي هي سخنة مولعة على نص كيلو لبن قبل لما اللبن بتاعك يبقى دافي. ليه بقى؟ هيقطع منك. يعني تخيلي انت اللبن ساقع وبتديله كوباية من المية سخنة، هيقطع منك، مش هيبوظ. فاهماني؟ بصوا بقى القوام ده اللي انا عايزاه بقى. هديله بردك تقلبتين تاني كده يتقل بس سنه سيكه صغيره، وبعد كده بقى هنزل بالمكونات بتاعتي. بس تخفى عن المكرونه البشاميل اللي بحب اعملها بردك بالجمبري. تقدري تعمليها بالسجق، تقدري تعمليها باي حاجه تحبيها، بس انا بحبها يا اما بالجمبري يا اما بالبانيه. تمام. تبقى جميله جدا. اسمها مكرونه الصوص الابيض، بناكلها في المطاعم. يعني انا عن نفسي لما بخرج او اروح اي مكان عادي باكلها فيه، بتبقى جميله جدا. بس اعمليها في البيت بتبقى احسن لك. تقدري تضيفي كمان جبنه موتزاريلا، تقدري تضيفي خضره معاها وانت بتقلبيها، بس انا هحط الخضره على الوش، مش هحطها معاها وانا بقلبها، عشان في جزء بيحب الخضره وجزء ما بيحبش الخضره. تمام. وعلى قد ما تقدري خلي البشاميل كتير عشان تبقى معاكي كده جميله جميله جميله. ويا حبايب قلبي الطريقه دي بتتعمل خلاص كده. البشاميل انا وصلت للقوام اللي انا وريته لكم، ولا هو تقيل ولا هو خفيف، حلو جدا. انتوا هتشوفوا كمان شكله في المكرونه. بس القوام الوصفه دي تتعمل وتتاكل في ساعتها، ما ينفعش يعني انت تبقى عامله الاكل وعارفه ان اللي قاعد كله هياكل. ليه بقى؟ لان هي بتشرب البشاميل لو قعدت شويه، تشرب البشاميل. يعني انا هسقط المكونات بتاعتي دلوقتي وهغرف على طول وهاكل، مش هستنى دقيقه كمان. ليه بقى؟ طبعا زي ما انتوا عارفين بتشرب البشاميل. نزلت بالكيس ونص المكرونه بتوعي ونزلت بالبانيه بتاعي اهو. هبتدي بقى ان انا اقلبهم بقى كده اهوت مع بعض. بصوا يعني طلعت والله العظيم مش كلام، مش عشان انا اللي عاملاها، تحفه. ما قعدتش ما شاء الله كيس ونص، اللهم صل على النبي، ما قعدتش. طلعت جميله جدا، طلع طعمها تحفه. جربيها هتعجبك ومش هتندمي ان انت جربتيها. حاولي هي زي المكرونه البشاميل بس انت عاملاها في الحله وهتاكليها في ساعتها. الاختلاف بس ان هي مش هتخش الفرن. بس هي اسمها ما اسمهاش مكرونه بشاميل، هي اسمها مكرونه الصوص الابيض. جميله جدا. ولو حطيت لها مكرونه جبنه موتزاريلا جميله برضك جدا. يا رب يكون بجد بجد طريقتي دي عجبتكم. بصوا شكلها يعني من بعيد مش باين، لازم اقرب لكم الموبايل كده عشان تشوفوا شكلها. بصوا الجمال. مش عارفه ابين لكم برضك شكلها اكتر لان التليفون سخن والفلاش مش عايز ينور، فاكيد انتوا شايفين شكلها يعني وطعمتها يعني. تنسيش بقى لو وصلتي معايا لحد الفيديو لحد كده، بالله عليكي ما تبخلي عليا باللايك وكومنت حلو كده منك عشان انا تحمسوني ان انا انزل لكم كل جديد. ده بقى شكل الطريقه بتاعتنا تحفه. وفي مره تانية هجربها لكم بالجمبري واوريكم شكلها بيبقى عامل ازاي. يلا بينا بقى. هبتدي بقى ان انا اغرف الطبق بتاعي واوريه لكم. بعد ما اغرفه هعمل ايه تاني فيه. كده الطبق خلص؟ لا طبعا لسه ما خلصش، هوريكم هعمل تاني ايه فيه. اجيب بقى الاطباق بتاعتي وابتدي بقى ان انا اغرفها واوريها لكم. هنحط عليها ايه من فوق. بصوا جمال البشاميل كتير ازاي وغرقانه فيه.
بصوا حبايبي خلاص انا هو اتغرفت الطبق، بصوا جماله تحفه والله يا حبايبي، الكاميرا كمان مش مبينه طعامته. بصوا بقى لازم شويه بيبسي بقى كده مشبرين حلوين تبلعي بيهم كده حلوين. وحطيت فلفل كده مخلل، انا ما بحبش اعمل جنبها اي حاجه تاني، في ناس بتعمل بانيه ستريبس او اي حاجه تانية جنبيها، حريه شخصيه، بس انا ما بحبش اعمل اي حاجه جنبيها لان هي مكرونه وفراخ، فهتعملي لي حاجه جنبيها. تمام. هجيب بقى ايه شويه كده من الكزبره، بقدونس قصدي، على الوش كده، بيدي معاكي طعم تحفه، وانتي بتاخدي شوكه المكرونه بالفراخ مع الطعم بتبقى جميله جدا. وطبعا ده اختياري مش اجباري، حابه تحطي براحتك، مش حابه تحطي ما تحطيش. اتمنى يكون بجد الطبق بتاعي النهارده عجبكم، واتمنى يكون الغدا بتاعنا النهارده عجبكم. ما تنسيش بقى تدوسي لي على اللايك وتقولي لي كده تسلم ايدك، وهي فعلا والله تسلم ايدي طلعت تحفه. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسيش تدوسي لي على اللايك وتشتركي في قناتي لو انت اول مره تشوفي الفيديو. يا رب يكون